بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي المتدربات والمتدربين، أهلا وسهلا بكم مجددا في درس جديد من سلسلة الدروس عن بعد إطار لي بروفيزيون. درس اليوم تتمحور حول لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون. دونك سبقنا شفنا في الحصص السابقة كيفاش نديرو لا كونستيتيوسيون لا بروفيزيون فيما يخص لي ستوك، فيما يخص لي كريونس. اليوم يعني هاد الدرس هذا غادي نشوفو كيفاش يمكننا نديرو لا كونستيتيوسيون ولا الرياجستمون ديال لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون. في البداية لابد أننا نوضحو الفرق ما بين لي تي بي و لي تي في بي. دونك لي تي بي سبقنا وشفناهم كيفاش نديرو لهم لي بروفيزيون ولا ريغولاريزاسيون ديالهم في الحصص السابقة. Donc les TP تعتبروا des titres de participation. Par contre les TVP sont des titres et valeurs de placement. Donc من خلال الاسم ديالهم يمكننا نفرقوا بيناتهم. هما sont tous des titres يعني des actions et des obligations. ولكن الفرق كبير ما بين les TP و les TVP. أولا من ناحية الاسم. Donc les TP هما les titres de participation, les TVP هما les titres et valeurs de placement. ناحية لا durée de possession، يعني المدة اللي تتمتلكهم فيها الشركة أو المدة اللي تبقاو في الشركة. بالنسبة لي تي بي المدة تتفوت عام، دونك سي لو لون تيرم، سي durée plus d'un an. بالنسبة لي تي في بي المدة تقل عن سنة، وبالتالي لا durée de possession elle est à court terme، على المدى القريب. فيما يخص لا ناتور، donc بالنسبة لي TP ils sont considérés comme des immobilisations financières. اللي تلقاوهم في l'actif immobilisé وبالضبط في la rubrique 24 et 25. Par contre les TVP تلقاوهم في l'actif circulant et donc ils sont considérés comme des valeurs de l'actif circulant. La finalité يعني l'objectif de chaque catégorie de titres. بالنسبة لي TP l'entreprise تشريهم من أجل يعني المساهمة في رأس مال ديال شركة أخرى وتحقيق بيان سور أرباح مالية على المدى البعيد اللي تتسمى لي ديفيدوند. باغ كونطخ بالنسبة لي تي في بي الشركة تشريهم وتتبيعهم في واحد المدة قصيرة من أجل تحقيق ربح سريع. لو كلاسمون ديال هاد لي دو كاتيجوري دو تيتر. Le numéro de classement بالنسبة لي تي بي donc c'est 2510, donc c'est l'actif immobilisé كما كما سبقنا قلنا. وبالنسبة لي تي في بي تلقاهم في l'actif circulant، donc الكلاسمون ديالهم هو 3500. دونك بعد ما وضحنا شنو هما مختلف يعني أوجه الاختلاف ما بين لي تي بي و لي تي في بي، ننتقلوا نشوفوا كيفاش تنديروا لي بروفيزيون أو كيفاش نديروا لي ديفيرونت ريغولاريزاسيون de provision à les titres et valeurs de placement. Donc contrairement aux TP qui sont des immobilisations financières, les TVP ils sont des titres et valeurs de placement acquis par l'entreprise dans le but de réaliser des bénéfices à court terme, donc moins d'un an. L'achat et vente de ces titres rentre dans le cadre de l'activité financière courante de l'entreprise. Bien sûr, وضحنا شنو هو الفرق ما بين لي تي بي و لي تي في بي فيما يخص لي بروفيزيون. دونك الا كانوا لي تي بي sont des immobilisations financières، دونك تنتعاملوا معاهم على اساس دي immobilisations وتنديروا لهم لي ميم تريتمون que les autres immobilisations لا فيما يخص لي بروفيزيون لا فيما يخص لا سيسيون. باغ كونطخ لي تي في بي يعني تشريهم شركه باش تحقق ربح سريع، وبالتالي البيع ديالهم والارباح اللي تتحقق الشركه تدخل في اطار النشاط المالي ديالها. دونك سون دي اكتيفيتي او دي غان ou des revenus اللي تيدخلوا في l'activité financière de l'entreprise, l'activité financière courante de l'entreprise. Donc غنشوفوا دابا كيفاش تنديروا la constitution de la provision pour les titres et valeurs de placement. دونك الاختلاف ما كبيرش بزاف فيما يخص لا كونستيتيوشن لا كونتابيليزاسيون ديال
les provisions على les TVP مع les TP. دونك الطريقه ديال الحساب ديال لا بروفيزيون تتبقى دائما هي يعني مقارنه ديال لا فالور دونطري مع لا فالور اكطويل وتنشوفوا الا كان الفرق يعني موجب هذا تعني ان كاينه اون ديبريسياسيون خصنا نديروا لا كونستيتيوشن دو لا بروفيزيون. الا كان الفرق سالب دونك فالور دونطري ناقص لا فالور اكطويل كان الفرق سالب هذا تعني ان لو كور ديال هذاك لو تيتر طلع وبالتالي كاين ان غان بروبابل ولا طبقنا المبدا ديال البرودونس هنا دونك ما كاين حتى شي كونستيتيوشن دو بروفيزيون وبالتالي ما كاين حتى شي اكريتور. دونك في طريقه الحساب ديال لا بروفيزيون ما كاينش شي فرق ما بين لي تي في بي و لي تي بي. باغ كونطخ في الطريقه ديال لونجسترومون ديال لا بروفيزيون هنا في لي تي في بي تستعملوا الكونت 63 92 في بلاصه 63 باردون 63 94 في بلاصه 63 92 فيما يخص لي تي بي. La dotation, donc c'est une dotation financière, c'est tout à fait normal parce que les TVP ils sont considérés comme des éléments financiers. Par contre, في الكريدير نستعملوا provision اللي تتعلق بال TVP واللي هي provision pour dépréciation des TVP اللي تلقاوها في الكونت 39 50. La valeur de la provision هي bien sûr la différence entre la valeur d'origine ديال les TVP ou la valeur actuelle. Donc ça, je pense, c'est plus clair maintenant pour vous. Par contre, فيما يخص la session, هنا فين كاين الفرق ما بين la session ديال les TP و la session le traitement de la session بالنسبة لل TVP الفرق كبير وواضح بزاف. غادي نحاولوا نوضحوا أكثر من خلال هاد الحصة هذه إن شاء الله. دونك شفنا بالنسبة لل TP تنتعاملوا معاهم comme étant des immobilisations وبالتالي لا سيسيون ديالهم تدخل في لاكتيفيتي نون كورون. دونك كنا تنستعملوا بيان سور تنكونستاتيو لو ريفوني دو سيسيون في البرودوي دو سيسيون وتنكونستاتيو لا سورتي في لا في انا في الكونت ديال لا في انا بور سولدي بيان سور لي تي بي دونك بحالهم بحال لي زوتر زيموبيليزاسيون. باغ كونطخ بالنسبه لي تي في بي وقلنا لي تي في بي لا سيسيون ديالهم او لا فون ديالهم c'est une activité normale, c'est une activité courante. Donc هنا bien sûr le traitement ديالهم غادي يكون مختلف. دونك اولا اول مرحله دونك بالنسبه لي تيتر تي في بي اللي تباعوا اول حاجه تنديروها هي تنانوليو لا بروفيزيون اللي دارت عليهم سابقا يعني في ليزيكزيرسيس بريسيدون. دونك كيفاش نديروا لانولاسيون د لا بروفيزيون غادي نستعملوا الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون غادي نديرو في الديبي في الجورنال والكونت ديال الريبريز هنا ريبريز الكونت اللي غادي نستعملو هو 73 92 هو ريبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي وتنديرو في ليبيلي انولاسيون دو لا بروفيزيون. دونك من بعد ما تنانوليو لا بروفيزيون على لي تي في بي اللي تباعو تندوزو نديرو ليكريتور دو سيسيون. الوغ ليكريتور دو سيسيون هنا عندنا جوج حالات. الحاله الاولى هو الا كان الثمن باش بعنا هذاك لي تيتر كبر من الثمن باش شرينا هذا تعني ان الشركه حققت ربح. دونك هنا ربح تنحصلوا عليه من خلال هاد لا فورمول هذه اللي هي الفرق ما بين لو بري دو فونت و لو بري داشا وتنضربوها في لا كونتيتي سي دي يعني في العدد ديال لي تيتر اللي تباع. دونك الا كان بيان سور البري دو فونت كبر من البري داشا فهذا يعني ان الشركه حققت ربح وبالتالي كيفاش غادي نسجلوا هذا الربح في الجورنال ديال لونتربريز. اولا تنستعملوا ان كونت دو تريزوري يعني لا بنك او لا ان كونت دو كريونس الا كانت لا فونت دارت بالكريدي. وهنا الكونت اللي غادي نستعملو هو 34 82 اي كريونس سور سيسيون دي زيليمون دو لاكتيف سيركولون لان لي تي في بي كما قلنا راه كاينين في لاكتيف سيركول. وفي الكريدي غادي نستعملو ان كونت ديال لي برودوي فينانسيي اللي هو 73 85 اللي سميتو برودوي نيت سور سيسيون دو تي في بي. الوغ كيفاش نحسبوا هاد تي في بي هاد البرودوي نيت سور سيسيون تي في بي هو البري دو فونت ناقص بري داشا مضروبه في لا كونتيتي. و بيان سور خصنا نديرو يعني لا فالور دي تي في بي اللي تباعو في الكريدي بور سولد لان خصنا نحيدوهم من لاكتيف دو لونتربريز باش ما يبقاوش في لائحات يعني الممتلكات ديال الشركه لانهم تباعوا. دونك تنسولديوهم من خلال
يعني l'enregistrement du compte TVP في الكريدي. دونك هنا سي لو بري دو فونت، يعني الثمن باش بعنا مضروب في الكميه اللي تباعت. هنا البرودوي دو سيسيون برودوي دو نت سور سيسيون لي تي في بي تنحصلوا عليه من خلال لو بري دو فونت ناقص بري داشا مضروبه في لا كونتيتي سي دي. دونك هنا دونك سي لو غان اللي حققت الشركه. و لي تي في بي بيان سور خصنا نسولديهم انطلاقا من البري داشا ديالهم، يعني لا كونتيتي اللي تباعت مضروبه في البري داشا. دونك جو ريكابيتول لو كونت او لا فالور اللي غادي تدخل في الكونت دو تريزوري هي الكونتيتي اللي تباعت مضروبه في البري دو فونت. لا فالور اللي غادي نديروها في الكونت برودوي نيت سور سيسيون دو تي في بي هو لو غان اللي حسبنا توتالور، يعني البري دو فونت ناقص بري داشا مضروبه في لا كونتيتي. و لا فالور اللي غادي نديروها في الكونت تي في بي في الكريدي هو لا كونتيتي اللي تباعت مضروبه في البري داشا. هذه الحاله الاولى، اي حالات ما كان لو بري دو فونت اي الثمن باش بعنا هذاك لي تيتر كبر من الثمن باش شرا. الحاله الثانيه هو اللي كان العكس، اي الثمن باش بعنا قل من الثمن باش شرينا. وهنا واضح ان الشركه غادي تحقق خساره ماشي ربح، خساره. علاش؟ لان باعت بواحد الثمن قل من داكشي باش شرات. وهاد الخساره بيان سور تنحصلوا عليها انطلاقا من نفس يعني القاعده، اي البري دو فونت ناقص البري داشا مضروبه في لا كونتيتي. وهنا غادي نحصلوا على نتيجه سالبه، هنا غادي نحصلوا على نتيجه موجبه دونك ربح، وهنا غادي نحصلوا على نتيجه سالبه دونك خساره. بالنسبه للونغوجيسترمون دونك دائما ان كونت دو تريزوري اللي تنحطوا فيه لو بري دو فونت مضروب في لا كونتيتي، بري دو فونت اي الثمن باش بعنا مضروبه في لا كونتيتي. وهنا غادي نستعملوا ان كونت دو شارج، لان هذيك الخساره اللي خسرت الشركه من خلال البيع ديال هاد لي تيتر هي خساره ماليه. دونك غادي تدخل في لي شارج فينونسيير 63 85 غادي يكون سميتو شارج نيت سور سيسيون دي تي في بي في دي بي. كما تنعرفوا بان لي شارج تنديروهم في دي بي. ودائما خصنا نديرو الكونت تي في بي في الكريدي بور سولد. الوغ كيفاش نحصلوا على القيمه؟ هي دائما لو بري داشا الثمن باش تشرى هذاك السهم مضروبه في لا كونتيتي، يعني لا كونتيتي اللي تباعت. دونك باش نوضحوا اكثر غادي ننتقلوا لون ابليكاسيون اللي فيها غادي نشوفوا كيفاش نكونستيتيو لي بروفيزيون، كيفاش نديروا لهم رياجستمون، وكيفاش بيان سور تنديروا لا ريغولاريزاسيون دي سيسيون دي تي في بي. دونك هنا تعطينا ليتا دي تي في بي دو لونتربريز ال ام سي في 31 12 2017. دونك عندنا ثلاثه ديال انواع ديال لي تي في بي، عندنا لي تي في بي وفا، لي تي في بي اكسا، لي تي في بي بي ام سي. عطاونا لي كونتيتي دونك اللي شرات الشركه، الثمن باش شراتهم، وعطاتنا القيمه ديالهم في لانفونتير ديال 2016 والقيمه ديالهم في لانفونتير ديال 2017، وعطاتنا المعلومات على لا سيسيون. دونك لا سيسيون دارت في 28 جوج 2017. عطاونا الكميات ديال لي تيتر اللي تباعوا، عطاونا الثمن باش تباعوا، وعطاونا ملاحظات حول كيفيه يعني لو مود دو ريغلومون كيفاش تخلصات الشركه. دونك الا خدينا مثلا لي تيتر وفا، الكميه اللي شراتها الشركه هي 200 سهم، الثمن باش شراتو 200 درهم، الثمن ديال السهم في 31 12 2016 هو 210، والثمن ديال السهم في 31 12 2017 هو 150 درهم. لا كونتيتي اللي تباعت هي 200. دونك لاحظوا معايا شرات الشركه 200 وباعت 200، يعني باعت لا توتاليتي ديال داكشي اللي شرات. والثمن باش باعت هو 210 درهم. تخلصت فيها 50% باغ شيك بانكير ولو ريست اكريدي. فيما يخص لي تيتر اكسا، الكميه هي 100 اللي شرات الشركه، الثمن باش شرات هي 120، الثمن اللي تيسوي السهم في 31 12 2016 110، 105 في 31 12 2017. لا كونتيتي اللي تباعت هي 30 بالثمن ديال البيع، الثمن ديال البيع هو 100. يعني الطريقه ديال الخلاص هي باغ شيك. دونك لاحظوا معايا هنايا الشركه شرات 100 سهم ولكن ما باعتش لا توتاليتي، باعت فقط 30 سهم. كذلك ومثال بالنسبه لبي ام سي 300 سهم شرا ب 180،
الثمن ديال السهم في 31 12 2016 160 140 في 31 12 2017 الكميه اللي تباعت 70 بالثمن ديال 250 درهم للسهم باغ فيغمون بانكير. وهنا ما نساوش نشوفوا هاد الملاحظات اللي تعطونا وان لا بانك الى بريلفي 150 درهم. لا بانك ا بريلفي 150 درهم اور تاكس، يعني هنايا البيع تم عن طريق لا بانك، وبالتالي سي نورمال ان لا بانك غادي il va prélever des commissions على هاد l'opération de cession. Donc il a prélevé 150 dirhams hors taxe TVA 10% de commission sur les cessions de titres AXA. Les titres, pardon, excusez-moi, les titres BMC. Les titres BMC. Voilà. Donc انطلاقا من هاد الطابلو ديال ليطا دي تي في بي في 2017 خصنا اولا نديرو لو طابلو دو رياجستمون. الوغ الطابلو ديال رياجستمون تنديروه بنفس الطريقه اللي درناه بها فيما يخص لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك كيفاش هو تنحطو بيان سور لي تيتر هنا لي كونتيتي تنفرقو ما بين لي كونتيتي اللي تباعو لي كونتيتي اللي بقاو، وتنديرو البروفيزيون ديال ان موان 1 بروفيزيون ديال ان، وهنا الرياجستمون يعني الفرق ما بين لا نوفيل و لونسيان بروفيزيون. الا كان الفرق موجب دوتاسيون، الا كان الفرق سالب ريبريز. دونك فيما يخص لي تيتر نبداو بلي تيتر وفا. دونك هنا لي تيتر وفا نشوفو اولا واش كاينه اون بروفيزيون في 2016. دونك لا فالور دونطري هي 200، لا فالور اكطويل في 2016 هي 210، وبالتالي هنا لو كور ديال لو تيتر طلع. دونك كاين ربح محتمل، هذا تعني ان ما كايناش اون بروفيزيون في 2016. كذلك لا كونتيتي اللي شرات الشركه اللي هي 200 تباعت كلها في 2017، يعني هاد لي تيتر ما بقاوش حتى لانفونتير ديال 2017 باش نديروهم عليهم اون بروفيزيون، وبالتالي ما تيكون عليهم حتى شي تريتمون. يعني فيما يخص لي بروفيزيون فيما يخص هاد لي تيتر وافق. دونك aucune provision pour 2016. Pourquoi? Parce que la valeur actuelle est supérieure à la valeur d'entrée. Aucune provision en 2017 parce que la totalité des titres a été cédée le 28/2/2017. فيما يخص les titres AXA, هنا bien sûr la quantité qui a été achetée هي 100, la quantité qui a été cédée هي 30. Donc là on doit faire la séparation des titres vendus مع les titres restants. وتنديرو التريتمون كل كاتيجوري بوحدها. دونك بالنسبه لي تيتر فوندو هنا لو كور او لا فالور دونطري 120، لو كور هو 110. دونك كاينه اون ديبريسياسيون ان القيمه ديال لو تيتر طاحت، وبالتالي خصنا نحسبوا لا بروفيزيون عليهم في 2016. دونك لا بروفيزيون غادي تكون هي 120 ناقص 110 مضروبه في 30، دونك هي 300. بالنسبه ل 2017 بما ان هاد لي تيتر هادو بما ان لي تيتر اكسا اللي هما اللي تباعوا ما بقاوش يعني حتى لانفونتير ديال 2017، بالتالي ما غادي نديرو عليهم حتى شي بروفيزيون. هادي قاعده اون في با دو بروفيزيون سور لي تيتر سي دي. فوالا. بالنسبه لي تيتر ريستون، لي تيتر اللي بقاو دونك بنفس الطريقه غادي نحسبوهم بروفيزيون في 2016. 120 ناقص 110 مضروبه في لا كونتيتي اللي بقات اللي هي 70. دونك هنايا حنا فرقنا ما بين اللي بقاو واللي تباعوا. دونك 120 ناقص 110 هو 70 هي 700. وبالنسبه ل 2017 هاد لي تيتر راه باقيين في البورتفوي ديال لونتربريز. دونك خصنا نشوفوا لو كور في 2017 ونقارنوه مع لا فالور دونطري. دونك لا فالور دونطري هي 120، لو كور في 2017 هو 105. كاينه اونكور اون ديبريسياسيون، دونك خصنا نحسبوا لا نوفيل بروفيزيون ديال 2017. وبالتالي غادي تعطينا هي 120 ناقص 105 مضروبه في لا كونتيتي اللي بقات اللي هي 70. لا نوفيل بروفيزيون هي 1050. كذلك المثال بالنسبه لتيتر بي ام سي. لي تيتر بي ام سي دونك نبداو بلي تيتر فوندو. alors بي ام سي
الكميه الاجماليه هي 300 تباعوا 70 دونك بقاو 130 دونك غادي نبداو غادي نفرقوهم دونك 70 مع 130 دونك لا كونتيتي اللي تباعت هي 70 لا كونتيتي اللي بقات هي 130 دونك لو كور هي لو كور في 2016 هو 160 مقارنة مع لا فالور دونطري اللي هي 180 دونك كاينه اون ديبريسياسيون وبالتالي خصنا نحسبو عليهم بجوج اون بروفيزيون في 2016 دونك 180 ناقص 160 مضروبة في 70 بالنسبة لي فوندو وبالنسبة لي ريستون 180 ناقص 160 فوا 130 دونك 2600 ديال لا بروفيزيون على لي تيتر ريستون لي تيتر اللي تباعو دونك في 2017 ما كاين عليهم حتى شي بروفيزيون ولكن اللي بقاو غادي نشوفو لو كور الوغ لو كور هو 140 مقارنة مع 180 كاينه اون ديبريسياسيون دونك كنحسبو لا نوفيل بروفيزيون اللي هي 180 ناقص 140 مضروبة في لا كونتيتي 130 دونك 5200 ديال لا بروفيزيون بعد ما حسبنا لي بروفيزيون ديال 2016 و ديال 2017 خصنا نديرو بيان سور لي رياجستمون دونك الا كان الفرق موجب دوتاسيون الا كان الفرق سالب بروفيزيون باردون روبريز provision ديال لي تيتر دونك هنا بالنسبه للوفاء aucun traitement puisqu'il n'y a pas de provision بالنسبه لاكسا دونك لي فوندو provision ديالهم في 2016 300 وفي 2017 صفر دونك صفر ناقص 300 ناقص 300 دونك سي اون روبريز ديال ناقص 300 دونك غنديروها هنايا بالنسبه لي تيتر ريستون la nouvelle provision 1050 l'ancienne هي 700 دونك الفرق موجب وغادي يكون هو بيان سور 350 بالنسبه للبي ام سي لي تيتر فوندو دونك انولاسيون دو لا بروفيزيون روبريز هنا قلنا صفر ناقص 1400 هي ناقص 1400 نديرو في روبريز وبالنسبه لي ريستون هي 5200 ناقص 2600 donc augmentation de la provision on الفرق موجب وبالتالي l'augmentation ديال 2600 انتقلوا دابا لي زيكريتور بيان سور بالنسبه لي زيكريتور ديال 2016 هنا طلبوا منا نديرو لي زيكريتور ديال 2016 و لي زيكريتور ديال 2017 دونك غادي نبداو بليكزارسيس 2016 دونك الا طلبوا منا لي زيكريتور ديال 2016 غادي نرجعوا لا كاز اللي فيها بروفيزيون ديال 2016 هي اللي خصنا نديرو لها لونغوجيسترمون دونك هنا بيان سور في 2016 les titres WAFA aucune provision donc aucune écriture les titres AXA une provision totale ديال 3000 زائد ديال 300 زائد 700 اللي هي 1000 donc débit dotation financière bien sûr dotation pour dépréciation des TVP ou في الكريدي provision pour dépréciation des TVP القيمه ديال لا provision هي 1000 alors علاش ما فرقناهمش علاش لان في 2016 مازالوا ما تباعوش دونك خصنا نديرو عليهم لا بروفيزيون مجموعين لا كونتيتي ريستون مع لا كونتيتي سي دي لا توتاليتي دونك هي 300 زائد 700 البروفيزيون توتال هي 1000 دونك فوالا بالنسبه لي تيتر بي ام سي كذلك une provision totale ديال 1400 زائد 2600 دونك une provision totale ديال 4000 دونك غادي نديرو dotation aux provisions pour dépréciation des TVP et provision pour dépréciation de TVP montant c'est 4000 constitution donc هنا l'exercice 2016 c'était l'exercice de constitution ديال provision على les titres AXA ou les titres BMC غادي ندوزو دابا لي زيكريتور ديال 2017 الوغ هنا في لي زيكريتور ديال 2017 غادي نحتاجو ماشي لا بارتي بروفيزيون ديال 2017 ولكن بارتي رياجستمون وهاد لا بارتي هادي هي اللي تتبين لنا شنو هو لو تريتمون اللي غادي نديرو في كل تيتر دونك بالنسبه لي تيتر AXA vendu une annulation de la provision reprise restant une augmentation de la provision بالنسبه لي تيتر BMC vendu
annulation de la provision ديال 1400 ou les restants une augmentation ديال 2600. Donc غيكون عندنا annulation de la provision sur les titres AXA CD, augmentation de la provision sur les titres AXA restants, annulation de la provision sur les titres BIMCI CD et augmentation de la provision sur les titres BIMCI restants. Voilà, donc annulation de la provision, on compte provision pour dépréciation TVP ou reprise sur provision pour dépréciation TVP. La valeur est 300. Donc annulation de la provision sur les titres AXA CD. Augmentation de la provision sur les titres AXA restants. Annulation de la provision sur les titres BIMCI CD, L400. Augmentation de la provision pour les titres BIMCI restants. Donc, بعد ما سجلنا الرياجستمون ديال البروفيزيون خصنا نديرو كذلك الريغولاريزاسيون ديال لي سيسيون. Alors ريغولاريزاسيون ديال لي سيسيون هنايا غادي نرجعو ليطا الطابلو ديال ليطا والمعلومات اللي غادي نحتاجوها المعلومات اللي تتعلق بلا سيسيون. دونك قلنا اول حاجه تنقارنوها هي لو بري دو فونت مع لو بري داشا. الا كان لو بري داشا كبار من لو بري دو فونت هذا تعني اون بيرت، الا كان بري داشا صغر من بري دو فونت هذا تعني ان غان. ودونك عندنا دو سيتوياسيون، سوا ان غان دونك تنسجلوها في البرودوي نيت سور سيسيون دي تي في بي، ولا كان اون بيرت تنسجلوها في الكونت شارج نيت سور سيسيون دي تي في بي. دونك غادي نبداو بلي تيتر وفا. دونك لي تيتر وفا الكميه اللي تبعت هي 200 والثمن باش تبعت هي 210 في حين انها تشرات ب 200. دونك هنايا البري دو فونت كبر من البري داشا وبالتالي كاين ان غان. alors كيفاش نحسبوا لو غان؟ هو 210 ناقص 200 مضروبه في 200 هي 2000. دونك لو غان تسجل بيان سور في الكونت 73 85. تنشوفوا كذلك طريقه باش تباع هاد لي تيتر. دونك هنا 50% يعني لا مواتي بار شيك، دونك غادي نستعملو بون ديبي، وغادي نستعملو كريون سور سيسيون دي زيليمون دو لاكتيف سيركولون في الكريدي. دونك 51 41 و 34 82. بالنسبه هنا سي ان برودوي، دونك لو برودوي تنديروه في الكريدي. دونك كنزيدو الكونت 75 73 85 في الكريدي. produit net sur session des TVP وهنا TVP pour يعني solde. دونك تنبدا اولا بلي مونطون تنحطو هنا البرودوي دو سيسيون اللي حسبناه اللي هو 2000 تحطوه فيما يخص يعني لي برودوي نيت سور سيسيون تي في بي دونك 2000. بالنسبه لي تي في بي كيفاش نحسبوهم؟ الوغ تي في بي هنا القيمه اللي غادي نديرو في تي في بي هو البري داشا بالنسبه للوفا، بري داشا 200 مضروبه في لا كونتيتي اشتي. دونك 200 مضروبه في 200. دونك القيمه ديال لي تي في بي اللي غادي تسولداو هي 40000 تحيد من لاكتيف دو لونتربريز. وفي لي بيلي غادي نديرو بيان سور سيسيون دو 200 تي في بي وفا. فيما يخص لي تيتر اكسا اللي تباعو بيان سور يعني لا سيسيون تنديروها فقط لي تيتر اللي تباعو. دونك هنايا الكميه اللي تباعت هي 30، الثمن ديال البيع هو 100 والثمن باش تشرى لو تيتر هو 120. دونك هنايا كاينه اون شارج خساره اون بيرت ديال 100 ناقص 120 مضروبه في 30 هي ناقص 600. دونك الشركه هنا حققت خساره غادي ندخلوها في الكونت 63 85. دونك الطريقه باش تباعوا لي تيتر هي بار شيك بانكير. دونك في الكونت ديال التريزوري غادي نستعملو كونت بانك مع شارج نيت سور سيسيون دي تي في بي، وفي الكريدي غادي نستعملو تي في بي كونت تي في بي بور سولد. دونك غادي ناخدو المونطون ديال الخساره اللي هو ناقص 600. دونك غادي نديرو 600 في لي شارج دونك 600 في لي شارج. بالنسبه لي تي في بي هي دائما لو بري داشا ديال لي تيتر هو 100
البري داشا ديال لو تيتر هو 120 مضروبه في الكميه اللي تبعت هي 30 دونك 120 مضروبه في 30 هي 3600 والمونطون اللي غادي يدخل لا بنك هو لو بري دو فونت مضروبه في لا كونتيتي، يعني الثمن باش تباع اللي هو 100 مضروبه في 30 هي 3000. وفي لي بيلي غادي نديرو سيسيون دو 30 تي في بي اكسا. فيما يخص لي تيتر بي ام سي، لي تيتر بي ام سي كذلك نفس الطريقه غنقارنوا البري دو فونت مع البري داشا. دونك هنا الشركه حققت ربح، الربح الاجمالي هو 4900 دونك تنضربو في لا كونتيتي سي دي هي 70، وبالتالي غادي نستعملو هنا الكونت برودوي دو سيسيون. ولكن هنا بيان سور خصنا نردو البال هاد المساله بان لا بنك الى بريلفي 150 dirhams hors taxe de commission avec une TVA de 10%. Bien sûr هنا جانا un avis de crédit، دونك يعني ان الشركه باعت هذاك لي تيتر عن طريق لا بنك، ولا بنك صيفطت لها ان افي دو كريدي اي ان الفلوس دازو الكونت ديال لونتربريز. دونك شنو فيه؟ هو فيه لو مونطون ديال لو مونطون ناقص بيان سور لو مونطون دو فونت ناقص لي كوميسيون اللي حيدت لا بنك سويت ا سو سيرفيس بانكير كي لا روندو ا لونتربريز. دونك اولا بنفس الطريقه غادي نحسبوا لو غان او لا بيرت. دونك في هذه الحاله كاين ان غان ديال 4900 ومن بعد غادي نسجلوا هذا لو غان بالطريقه التاليه. دونك غادي نديروا برودوي نيت سور سيسيون تي في بي 4900، غادي نسجلوا كذلك لي سيرفيس بانكير اور تاكس هي 150 تي في عليهم 15% ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج 15%، وغادي نحسبوا بيان سور لا فالور ديال تي في بي بور سولد اللي هي 12600. 12600 هي لا كونتيتي هي 70 مضروبه في البري داشا اللي هو 180، دونك 70 مضروبه في 180 12600. دونك نورمالمون شحال غادي يدخلنا للكونط؟ غادي يدخلنا الربح ديال 4900 زائد راس المال ديال 12600. دونك فاش غادي يدخل هذا الفيرمون لا بنك غادي تحيد 150 درهم زائد 15 درهم ديال التي في هي 165. دونك شحال غادي يبقى لنا في الكونط بنك؟ هو 17385. Donc cette séance touche à sa fin. J'espère que vous avez pu bien assimiler l'essentiel de cette partie du cours. Dans l'attente bien sûr de la suite, je vous souhaite une excellente soirée et à bientôt.